اجي نعاود لكم على النهار ديال الماتش، نهار واعر. شديت الطريق ديال الرباط وانا فرحان، غادي نحضر نصف نهائي كاس افريقيا، وكنقول ان شاء الله ان شاء الله يا ربي غنكون فيها الخير على المنتخب ديال بلادي. المهم وصلنا الحمد لله، وتفاجأت بالاجواء الرائعة ديال الجمهور المغربي. قلت ندبر على بلاصة في قهوة باش نشوف مقابله مصر والسنغال. كانت صعب ما ندبر على ال ticket ديال الماتش اللي جايين على قبله. وشوفوا لي المركب ديال الامير مولاي عبد الله كيفاش كيبان في هاد الزنقة هادي. اما بالنسبة للتنظيم فما شاء الله كلشي في بلاصتو، كلشي زوين، وتحية رجال الامن والقوات المساعدة والمنظمين ديال هذا الحفل البهيج. اما واحد الجمهور نخليكم تشوفوا l'ambiance. وهنا كتجي اللحظة اللي كنت كنتسناها، انك تغني النشيد الوطني مع 65 الف مشاهد. خرجنا الحمد لله من الماتش بنظام وانتظام، كلشي في بلاصتو، كلشي زوين، وتستمر السهرة إلى ما بعد 3 ديال الصباح. صراحة كنا ناشطين، المغاربة كلهم باتوا فرحانين الحمد لله.